دورك التليفون حتى تخرجي من الجزائر. حذاري. السلام عليكم. الشعب دورك تحصل معاها، انا على بالي واش كاين، انت اسكت. اختي، السلام عليكم. خويا واختك ما دخلش روحك بين مراه ومراه، انت واش دخلك؟ عبد راك مراه ولا واش؟ هاي مراه هي، خليني نهضر معاها. راني نضرب فيها؟ Est-ce que راني نضرب فيها؟ Est-ce que راني نسب فيها؟ اسمك الله. Est-ce que راني نسب فيها؟ حاب نعرفك. عبدو. بلع فمك. حاب نعرفك. تعرفنيش، انا نتكلم معاها. هل انت بسديده؟ لست بسديده، عندها لسانها، المراه قادره على شقاها. كي جات للجزائر راهي من المروك جات للجزائر، سلطان تعرف تهضر على روحها. خمم عليك انت جيت حالي عليها. شوف، c'est la première et la dernière fois نشوف live استفزازي للجزائر. حذاري. لا لا، كي قلت لك راني en face. شوفي شوفي. ما يهمش ما يهمش. دايره live، دايره live، انا مصباح ماشي دقيقة. كتصوري الناس الطريقه باش تهضري لا. معاك. ما صورتيش ما صورتيش. شوفي. تصور. جيت تصورك. ما تصوريهاش بنت الجزائر، ما تصوريهاش. انت لو كان انا نحب نصورك. صح، تعطيني قيمه، تعطيني قيمه اختي. دقيقه، دقيقه عبدو. تعطيني قيمه. عبدو عبدو، دقيقه، سندير envoyer، دقيقه برك، دقيقه عبدو. صح معليش، بعد نهضر معاك عبدو، خليني نهضر معاه، نوصل لها زوج كلمات. جيت على جنب، كنت حاله live، live ي عادي، تاريخي عادي، دقيقه. صوت الحر، c'est pas une référence، ce n'est pas une référence. تطلعي معايا صوت الحر، laissez-moi parler. Non, je m'en fiche, mais je m'en fiche. انا je نحيدك بالك ما تهزش التليفون. لا لا، انا حاب نهضر. ما تهضرش في ال live. هيا نوضي عليك، نوضي عليك، نوضي عليك. كيفاش عبدو؟ نوضي عليك. وين نخرج من دارك؟ نوضي نوضي. انا قاعده هنا. Monsieur, s'il vous plaît، ديو علينا هذا، s'il vous plaît. زيد. S'il vous plaît. شوف. عبد، روح ليك امك، ما راني نهضر معاك. معايا، هيا روح، vas-y, prends-moi une photo, c'est bon. لا لا. كيفاش واش دير؟ واش قلت لي؟ Vas-y اختي. لا لا، عاود كيما كنت دير. ما تهضريش معايا في الطابله. على جال شكون؟ على جال une Marocaine؟ Oui. هاوليك. Je le dis, je le redis. انا je veux des crevettes grillées là-bas. Vas-y. بالك تعاود، vas-y، بالك بالك راني جزائريه. تهضر مع مرا كما ما دخلت. رد بالك. مرا تهضر مع مرا. ما تدخلش روحك عبدو، ما تدخلش روحك. قلت لك انا je ما تدخلش روحك. Vas-y. Normal، هاي في بلادها تهضر مع المراه. هكذا باش يعرفوا الناس شكون انت. دخلك تاه. هذه هي. Merci. هذه هي الصوت الحر اللي حالاتكم. Vas-y. Voilà, je veux des crevettes grillées. Ne provoque pas les الجزائر. Algériens. Tu manges des ordures. C'est moi, en Algérie. Tu provoques les Algériens. En Algérie, tu montres les ordures en Algérie. C'est la dernière fois. Je suis chez moi. وانتي راكي برانيه، تحترمي البلاد هذه. سمعتي؟ تجي لي فينا احنا des lives. عيط la police. بلع، انت اللي تروح la police. بلع بلع بلع، على عاش الملك تاعك في ال live، بلع. Voilà, je veux des crevettes grillées, s'il vous plaît. محمد. خاوتي، تضربوا فيها crevettes grillées ان شاء الله. والتليفون تاعك قبل ما تخرجي من الجزائر انا نشري بيك باش يفريو عليك وتروحي vidéo. ما تحاسبش، هذه بلادي، هذه بلادي. من قبل توري من نفس الزبولات. سمعت كيفاش عرفت انا بلي هنا قبل ما تخرجي من الجزائر؟ عطيني des crevettes grillées، خلينا ناكل. خاوتي، بالكم قلبي وياكل، بغيت نكون تما. لا يا راجل، قال لي واحد اللي راه معاه، قال لي انا ماشي هي، انا نجي نقسمك على 200 على المروكيه. Bravo. Alger، bravo فيكم، ينوض l'auto. روح روح روح. C'est lui qui m'a invité. Je ne voulais pas m'asseoir là-bas. C'est lui qui m'a demandé de m'asseoir avec lui. Qu'est-ce que tu as besoin de quoi? Qu'est-ce que tu as besoin de manger? Eh, dis-donc. قولي بصحتك بنت الجزائر، قولي ضربي الحوت، ضربي ال crevettes bien grillées هكذا. مستفزة مستفزة جدا. نبدلو في ال live. يعطيك الصحة. Voilà. قولي اسمعي، قولي ال restaurant هذاك، قولي له يعطيك الصحه، بارك الله فيك، هذا اللي راه يعرف. C'est vrai parce qu'il a tout vu، parce qu'il a tout vu. قلت له ما نقعدش معاك، قلت له ما نقعدش معاك، انا قلت له ما نقعدش معاك، قلت له je dérange. قال لي لا لا، قال لي لا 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 قعدي. Alors كي كنت نهضر معاها خليني نهضر معاها، ما تقاطعنيش. علاه يديك النيف عليها؟ ما كنتش نسب فيها، كنت نقول لها arrête de provoquer les Algériens، بركاي ما تستفزي الجزائريين. حاجة لا كان اش قلت لها؟ ماشي عيب، هو كبرها. خليها. مع ضيافك راه. هي جات تحكي مع المراة، ما جاتش تحكي معك انت. خويا رجع احكي بلاصتك وربي يدوم العشرة بينك وبين. خلي المراة tranquille تعشى، واش بيك؟ والله العظيم. والله ما سمعتك. سبحان الله. قلت لك خلي المراة تعشى، كانت déranger فيها، ريح مع ضيافك. ضيافك وحدهم يا عبدو، روح اخويا. يحضر، اسمعني، اروح نقول لك يحضر ما يبطل التيمم. روح اخويا. انا جيت قاتل. هكذا منا. شي معنا على بالك. ماشي هكذا. الله يخلقني على بالك. وجيتي posée تقعدي. عبدو روح اقعد معاها، راني جايك، انا جاي، انا جاي. هذا تعرفوا شكون ولا لا؟ لا. ما تغيرش الموضوع. لا لا، غير الموضوع. دخلتي. انا قلت لك ما نقعدش معاك اصلا. انا قلت لك واش تبغي؟ لا تقعدي. ايه صح ولا ماشي صح؟ ومن بعد قعدتي. حقيقة نعم ام لا؟ لا لا، حقيقة نعم ام لا؟ ما تقدرليش يا عبدو، انا والله ما راني سهلة، تشوفني كيف فرططوها، بصح ما راني سهلة، صدقني. راني نقول لك يا عبدو من الجزائرية جبتها وهذا الطريق انا رجلي صباطي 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 فيها. OK، انا كي جيت تكلمت انا واش قلت لها؟ قلت لهم هي صوت الحق. قلت لي ايه، هي قالت لا، كذبت، قالت لا لا انا ماشي صوت الحق. كي قلت لي انت ايه، انا امنتك انت، شكون مروكي يكذب قران ميت بالقران. ما انا واش قلت لها؟ قلت لها madame arrête de provoquer les Algériens، ما عجبكش الحال. ماشي بهذيك la face. si si باش تفهم. Normal normal، كانت قادره تجي للجزائر، راك فاهم، تجي معاك للجزائر وما تستفزوش الناس وما ديروش ال live، راك فاهم، روح ديها للبحر، ديها. اسمح لي دقيقة. ما تستفزوش الناس يا روح. اسمح لي دقيقة غير حبيت دقيقة غير معليش غير. ما تفهم، على بالكم انتم على بالكم واش راكم ديروا، راك فاهم، انتم راكم تستفزوا في الناس في بلادهم، راك فاهم. ما تستفزش الناس في بلادها، راك فاهم، ما ديرش ال live اللي هي كي كانت في المروك، على ما كانتش دير ال live، قول لها دير ال live في المروك. ما فيش قال لك. يا ودي اسمح لي. علاش ما دقيقة، دقيقة، راحتش؟ سارة. قال لك علاش ما راحتش في المروك وكانت تفتح لي live؟ علاش جات في الجزائر تفتح لي live؟ يا ودي هذا السؤال طرحته لها، هذا السؤال طرحته لها، هذا السؤال طرحته لها، وانا ثاني انا الشيء اللي استفزني انها هضرت على شبكات الصرف الصحي في الجزائر، قالت لواحد الجزائري، قالت له انت كنت تفتح، قالت له انت كنت تفتح لايفات على شبكة الصرف الصحي في المغرب، قالت له انا يعني شت وعندي تعقيب على. لا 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 لا. وزيد en plus de ça تصور ديك ال citerne، تقول citerne تجي تقول لي انايا نقول لك هذا نبين بلي الجزائر ما فيهاش طوابير. انت شكون؟ انت سفيره؟ شكون انت؟ سفيره السلام ولا واش؟ فاتحة live ملي يبدا ملي تركب في الطوموبيل وهي تصور في عباد الله. est-ce que عندها تصور الناس؟ ما عندهاش déjà، ما عندهاش تصريح. ها لازم تصريح باش دير واش راهي دير هي، لازم تصريح، لازم تصريح. كتصور في عباد الله، est-ce que هادو الناس عطاو لها؟ est-ce que عطاو لها؟ خويا صح، jamais jamais jamais. يعني النيف المروكي، c'est pour ça. C'est pour ça غارت. في غرب من النيف حبابك رايحة من وهران من الجزائر وهي تبغي في الزبل. لا لا، انا هضرت معاها بالعقل. تاع غوادالوبي. عيب. معلش، صح. عيب، اعتذر منك اخي، وانت راك تحل، والله غير شكروك كامل في ال live، راهم عندي 900 personnes شكروك كامل. يعطيك الصحه، يعطيك الصحه. السلام انا ما عليكم. فينيش الناس jamais. ساره ساره، اعطيني العنوان، دركا جايينك ال gendarmes، دركا جايينك على المباشر بعد، اعطيني دركا وراك البلاصه، جايينك les gendarmes. معايا ما على باليش ما شكون. كادير كادير معاك كادير، دركا جايينك les gendarmes، دركا جايينك les gendarmes، وتشوف هذا كلش راه مسجل وكلش وصلهم، دركا يجوك بعد المكان ويجيبوا لك حقك وحقك من المروكيه وحقك من هذا الشكام اللي رانا نشوفوا فيه. رانا شفنا كلش وكلش مسجل. قول لي البلاصه، قول لي العنوان، جايين عندك direct، بين ما تكملي العشاء يكونوا عندك. شكون؟ براس. ريحي ريحي، كولي كروفات تاعك، كولي كروفات عقلك، كولي. كولي الكروفات تاعك، كولي الكروفات تاعك. حاجة واش رايك؟ تعيط، خلينا. السلام عليكم. معليش ندخلوهم، كاين des familles et tout، pas grave. ياسمينة ياسمينة. إيه، parce que ماشي من حقها تصور الدرك، ماشي من حقها تصور الزبل، ماشي من حقها تصور الاساسيات الصرف المياه. حنا شكون؟ حنا شواكر، حنا هما شواكر. حنا مواطنين رانا في بلادنا. حنا رانا حنا مواطنين ورانا في بلادنا ونخافوا على بلادنا. في بلادك. حضروا الناس. لا لا، في بلادك زعيم خويا. Non, désolé, non, non. واعتذر خوتي، انا jamais تلفظت هذا الكلام، قسما بالله. ها. دانيال شكون راه يهضر؟ شكون راه يهضر؟ ورينا شكون راه انا يهضر. انا ورينا. عبدو عبدو. ورينا. عبدو. live هنا في الجزائر وطلع عياش يسب طيب يا مدار. ريا عبدو، ريا عبدو تحمل مسؤوليتك، احنا كنا ولد بلادنا بصك باش دير geste على مروكيه كيما هكا. باه نحي الدخان، الدخان بنت الجزائر، الدخان الدخان. راويش. درنا لك بزاف. اسمح لي. تطلع الناس اللي تشوف، ما خليتش يا عبدو، انت راك تفرج.